يا فتاح يا رزاق. امسح البرادة. السلام عليكم. عليكم السلام. شلون عبوسي؟ عيني. هاي طحينية وجبن. بلد. والله في جماعة طحينة. جل عيني. بس هذا. أهلا وسهلا. مشكور اخوي. علاوي يوديك على بالاسواق. وان شاء الله يشغلك. احس اريدك تبيض وجهنا، مو تروح تفشلنا قدام ابو المحل. ان شاء الله. ان شاء الله يشغلك، وادري بيك انت شاغل ما تقصر. ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم. السلام. شلونك اخويا؟ عندي هذا اخويا اريدك تشغله وياه بالمحل. حاليا ما محتاج اعمل يعني. لا انا الصبح جيت عليك واشتريت منك يعني ريوق وشفتك تمسح الجامات مال الثلاجة. فقلت ما عنده عامل، قلت اخوي يشتغل وياه. طيب بس انا اريد واحد يعني يعرف يشتغل. هو احنا كان عندنا محل بس صارت عندنا ظروف وهاي فبعناه، وهو من قاعد هسه هو متعلم على الشغل، ما يقدر يعني يقعد بلا شغل. اي صحيح. انت ايش تعرف تشتغل؟ اعرف ابيع، اصفط. يعني مشتغل قبل؟ قبل مشتغل ايه. يلا عادي ما يخالف. يلا نبدا نصفط؟ يلا. يلا شو اسمك بالخير؟ جاسم. يلا جاسم صفط هذين جبوسه كلهم ما اعطيك لا شيء كذا قدامي. يلا خلينا نشوف. لك ايش بيك من البداية وقعتين؟ وقفته والله. يلا عدلهم، يلا رتب لي كلهم يلا. اريدك تكمل لي كلنا اليوم ايه؟ يلا. اعطيني كمامات واحد. صار دلع. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم. تفضل. عليكم السلام. اعطيني جبوسه عندك. ما تعطيني جقاير؟ صار شلون جقاير؟ اعطيني 4 باكيتات مال. صار. ثاني ثاني كمال تصفير. يلا ثواني. كمال تصفير. تم تسع ثواني. كمال تصفير ثاني. تم ثواني اصبر ايش بيك؟ رصيد كورك. صار. رصيد اسيا ابو الالف. لك ايش بيك؟ قلت لك اصبر. كمال تصفير والله استاذي. اصبر يلا روح هاي اقف هناك. هاي ايش بيك؟ استاذي لا كمان تصفير استاذي. هذا صار. كمان تصفير. كمان تصفير استاذي. اوقف اصبر. استاذي كملت. اصبر ادري افتهمك. لقينا غير شغل. ادري هسه لقى غير شغل. صار هذول خالي؟ يلا. احسب لي اياهم. لا هذول واحد، هذول واحد. اوكي خالي؟ استاذي كملت تصفير. ولك افتهمت ادري ادري. بس خليني اكمل. لك ايش بيك؟ جاي لك اصبر. بالله بشوف لي هذول. صح. صح. تفضل حبيبي. صار 7000. يلا ويا هذا. لا كمان تصوير. صار. ممنون رحمه الله. اهلا وسهلا. كمان تصوير. افتهمت. شو فضحتنا قدام العالم؟ شو العامل عندك انت هذا؟ اخي ما ادري هو ما ادري. حبيبي روح اقف هناك هسه انا اجيك، روح اقف هناك هسه اجيك يلا. هاي ايش بيك؟ ما تصوير ادري افتهمت. ايش صار؟ شلون عامل جاي انت يوقع شغلات؟ اخي شو اسوي؟ ما ادري ايش بي جاي له، شلع قلبي. هاي لو باقي بدون عامل كان احسن لي. تفضل حبيبي. ايدك. ايدك. سجل وعدك. صار تدلع. ها كملت؟ لا كملت. يلا ايدك صفط لي كلهم. داقي انا. هذول كلهم الحلويات راح ترجع لي اياهم يترتبهم يلا. هذا. ايدك طلعهم مضبوطين. يلا. مو اخوك قال انت تعرف تشتغل مرتب، ايدك ترتب لي هذول كلهم اليوم. ما انا صفط ذني. شلونك بالدراسة؟ الحمد لله ما بقرا. اقول لك بس اخوك بس قال هو يعرف يقرا يعني. وانا جبتك عم انت تعرف تقرا. كملت. ادري بس قلت لي ما اعرف اقرا انا هسه شلون؟ ما اعرف اقرا انت. مو انا جبتك مع تيتا تكتب لي انا ما اعرف اقرا. ما هو قالوا متعلم كل شيء ويعرف السوالف. بس ما القى. يلا عاد يلا هسه انا راح اروح وإذا تبقى من المكان ما تحرك. ايه راح تبقى انت هنا لي ما اروح بشغله وارجع. ايه يلا ابقى هنا هسه اجي. رقم واحد وراك، دير بالك. اشتري. دير بالك رقم واحد. يا ولدي اشتري. ما نبي روح، ما نبي. اعطيني معلقة. روح ما عندنا روح. ليش عمو؟ ما عندنا روح، ما عندنا. ما نبيع بعد روح. شلونك؟ قوم اعطيني سجاير. ما نبيع ما نبيع. يا ولد عندك سجاير. ما نبيع ما نبيع ما نبيع. شنو ما نبيع؟ ما نبيع ما نبيع اخوي ما نبيع. سجاير يمك حبيبي. اخوي ما نبيع. خليني ما اقول استاذ خلي بطلك. قول له خلي بطلك. السلام عليكم. سلام. استاذ المحل يمك كمان شلون انت عليه؟ بس بالتمرين ما يشترون. شلون ما يشترون؟ ما تعرف ما يشترون. ما يشترون، طيب ساعة واقفين بس. اريد سجاير صار ساعة اقول لك اريد سجاير يقول لي ما عندنا روح. ما عندنا سجاير. شلون سجاير رايك؟ اعطيني سجاير اكتمار. اكتمار؟ هاي اكتمار. صار ساعة يقول ما ابيع، بعد شوي انا اجيب لك اياه. يلا استاذ انت ايش رايك؟ تعال. بس معلقة؟ تفضل. بالله ايش رايك؟ صار. هذول ما شاء الله كلهم ما يشترون. ما يشترون صار ساعة واقفين. ليش هذا؟ واقفين صار ساعة. صار ساعة واقفين. غير انت ماسك الموبايل ما يشترون ما يشترون. ما انا قلت لو حتى ما يشترون انت بنفس الوقت راح تقول لهم تقوم تمشيهم. ما يشترون اخوي ما يشترون. اقول لك حبيبي رقم واحد عوف الموبايل تجلس مشان زربة على رقم واحد، ايش فيك؟ زربة على رقم واحد. زربة على رقم واحد، ايش فيك؟ جاي اقول لك اشتغل. انا العب جاي تشتغل ولا انت جاي تمسك الموبايل؟ تشتغل بالموبايل؟ وقت الساعة قاعد نلعب. قاعد بالبيت تشتغل حبيبي الموبايل، روح انت مو ما راح تشتغل. امشي اطلع امشي اطلع برا اطلع برا. ايش بيك ضارب اخويا؟ حبيبي اخوك شغلته هنا فما دار بال. حتى لو يجي اخويا ما يصير تضربوه. حبيبي ما ضربته بس هو قاعد يتجاوز ما يحترم. لا ما يتجاوز اخويا محترم. المهم هسه ايش رايك انا بعد ما اريد اشتغل يمي؟ ليش ما تريد يشتغل؟ اول شيء اختلفت علي تكذب علي تقول يعرف يشتغل. انا ما اكذب، دير بالك على كلامك. يلا حبيبي دير بالك على كلامك. يلا حبيبي روح. دير بالك على كلامك حبيبي يلا روح. لا ما اروح. لا تطردني. يلا لا تطردني، انا اروح برضاتي. لا تطردني. يلا اطلع برا. لا تضرب. امشي امشي امشي. ايش بيك ضارب اخويا؟ اخوك جبته هنا قعدته بالمحل. وليش تضربه هيجي؟ لا يعرف يشتغل. وانت اختلفت. لا تتدخل. وانت اختلفت علي. عم رادينا قدام يسوى ما يسوى. اطلع برا. لا ما اطلع. اطلع برا. لا ما اطلع. وين عفوا. لا ما. شنو انت زين بالزير؟ لا ما اطلع. يلا برا حبيبي. حي الله. يلا اطلع. يلا برا. اطلع. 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 يلا انت زين. اطلع. اطلع.